ما الذي يحدث داخل أسوار نادي الرجاء الرياضي؟ أزمة مالية، تهديدات بفسخ العقود، وقرارات مفاجئة تهز عرش النادي الأخضر. تابعوا التفاصيل في هذا التقرير. أزمة جديدة تهدد نادي الرجاء الرياضي، أحد أبرز أندية كرة القدم المغربية. اللاعب نوفل الزرهوني وجه إنذاراً رسمياً لإدارة النادي بداية هذا الشهر، مطالباً بصرف مستحقاته المالية العالقة. الزرهوني لم يكتف بذلك، بل أمهل النادي فترة محدودة لتسوية الأوضاع، ملوحاً باللجوء إلى فسخ عقده من طرف واحد ورفع شكوى للجنة النزاعات بالجامعة الملكية المغربية لكرة القدم. الزرهوني ليس الوحيد الذي يواجه مشاكل مع النادي. مصادر مقربة تؤكد أن عدداً من لاعبي الفريق يعتزمون اتخاذ خطوات مشابهة قريباً بسبب تأخر مستحقاتهم المالية. هذا الوضع يعكس حجم الأزمة المالية والإدارية التي يعيشها النادي الأخضر. المكتب المديري للنادي بقيادة عادل هالة يتعرض لانتقادات واسعة بسبب غياب التواصل وافتقاره لحلول فعالة لمعالجة القضايا العالقة، مما يضع مستقبل الفريق في خطر. وفي تطور مفاجئ، أعلن الحارس أنس الزنيتي أمس فسخ عقده مع الرجاء بالتراضي، مما زاد من حدة التساؤلات حول الوضع داخل النادي. هل سينجح نادي الرجاء في تجاوز هذه الأزمة؟ أم أن هذه المشاكل ستلقي بظلالها على مستقبله الرياضي؟ أسئلة تنتظر إجابات، والجماهير الخضراء تنتظر الحلول قبل فوات الأوان.